بعد بعد بعد. يا ابو العباس يا ما أدى إلى طبعا مقتل عدد من الأشخاص بينهم أطفال ونساء. طبعا هذا المنزل الآن نحن بداخل المنزل اللي تم استهدافه بشكل مباشر من قبل طبعا الطائرات المروحية. إذا مشاهدينا.